Salam alaikum, وصلنا chapitre 11 من la boîte à merveille. غنشوفو كيما ديما les événements principaux غنشوفو الشخصيات، ولكن قبل ندير واحد المراجعة خفيفة الشابيتر 9 و 10 حيت مرتبطين بهذا الشابيتر 11. دونك قبل ما نبداو في الشابيتر 11 شفنا في الشابيتر 9 ان معلم عبد السلام a perdu son capital، طيح الفلوس ديالو راس المال ديالو ومشى يخدم في لي زونفيرون دو فاس كوم مواسونور يعني حصاد، مشى يخدم في النواحي ديال فاس كحصاد. لاله عيشه اللي هي لامي دو لاله زبيده سون ماري مولاي العربي، راجل مولاي العربي تزوج عليها، الى ايبوزي لا في دو كوافور عبد الرحمن، الى ابوندوني وتخلى عليها. وفي شابيتر 10 شفنا لو ناراتور مع لاله عيشه اي سا مير لاله زبيده sont allés consulter سيدي العرافي اللي هو واحد لو فويون افوغل، مشى واحد الشواف اعمى هو اللي هو سيدي العرافي، وشفنا انه نصح لاله زبيده انها تبقى تمشي تزور كل سيمانه واحد ضريح ولا ولي، وبشر وخبر واطمأن لاله عيشه ان راجلها غيرجع ليها، قال ليها ان يعني الاوضاع تحسن اتسيتيرا. دابا نشوفوا الاحداث ديال شابيتر 11. Alors le jour suivant, في اليوم الموالي، la mère يعني لاله زبيدة et le narrateur se rendent chez لاله عيشة. donc لاله زبيدة وسيدي محمد غيمشي عند لاله عيشة. il la trouve en train de mener une guerre، لقاوها ناوضة الحرب acharnée contre les mouches، على الدبان. علاش؟ حيت لا سيزون دو ليتي، حيت فصل الصيف. l'hôtesse المضيفة اللي هي لاله عيشة a préparé les ustensiles de thé وجدت أتاي. Les deux femmes entament une longue conversation. donc لاله زبيدة ولاله عيشة غيبداو محادثة طويلة بيناتهم. Il ne se passe pas un long temps quand arriva سلامة une marieuse professionnelle. يعني غادي تجي للدار واحد المرا سميتها سلامة اللي هي واحد لا ماريوز بروفيسيونيل، يعني خطابه. يعني هذيك الوقيته وباقي لحد الان في شي مناطق في المغرب كتكون مرأة كتكلف انها تقلب لشي راجل على زوجة. يعني هاد سلامة اون ماريوز بروفيسيونيل، واحد الخطابه جات عند لاله عيشه. شكون كاين مع لاله عيشه في الدار ديالها؟ كاينه لاله زبيده وسيدي محمد. دونك الا شفنا هاد سلامة دونك ماريوز يعني خطابه، يعني غتجي غتكلم على لاله عيشه على الموضوع ديال مولاي العربي الراجل ديال لاله عيشه اللي تزوج لا في دو كوافور عبد الرحمن. سلامة la marieuse commence par demander pardon. هاد سلامة غتطلب تعتذر، غتطلب السماحة على لا عيشة. علاش؟ pour avoir arrangé le mariage de مولاي العربي، حيت هي اللي تكلفات بالزواج ديال مولاي العربي avec la fille du coiffeur عبد الرحمن. دونك هاد سلمى هي اللي دبرات المولاي العربي على الزوجه ديالو الثانيه لا في دو كوافور، وجات دابا كتعتذر وكتطلب السماحه من لاله عيشه. puis elle annonce يعني هاد سلمى annonce le divorce imminent، غتخبر لاله عيشه ان لو divorce طلاق imminent يعني وشيك de ce dernier couple. يعني هذا لا في دو كوافور مولاي العربي على حالة طلقو. il raconte comment l'homme غتعاود ليها هاد السلامة، غتعاود للعيشة comment l'homme l'a abordé dans un souk، غتعاود ليها كيفاش مولاي العربي جا عندها تلاقى بها في السوق بهاد السلامة لا ماريوز et lui a demandé de lui trouver une autre épouse، وطلب ليها انه تدبر ليه على امرأة اخرى. اللي خاصنا نعرفو ان لاله عيشة يعني ما والداش ومولاي العربي ما عندهمش ولاد، دونك peut-être يمكن ان هذا مولاي العربي تزوج هاد لا دوزيام فام pour avoir des enfants باش يكونوا عنده الاولاد. صايي دونك ها حنا عندنا واحد لو نوفو بيرسوناج ou bien دو نوفو بيرسوناج، عندنا سلامة لا ماريوز وعندنا لا في دو كوافور. لا في دو كوافور عبد الرحمن، يعني داك عبد الرحمن اللي لو ناغاتور مشى حسن عنده فاش قربات عاشوره وقالنا ما كيحملوش اتسيتيرا. وعندنا هاد سلامة لا ماريوز الخطابة qui a arrangé les تكلفات arrangé le mariage de مولاي العربي. وهاد لا سلامة لا ماريوز شنو جات دين عند لاله عيشة donc il a demandé pardon et puis il annonce le divorce imminent de ce dernier couple.
au milieu du récit يعني في وسط الحكي هذيك سلمى راه كتحكي وكتعاود لاله عيشه ولا لاله زبيده على الزواج ديال مولاي العربي. سيدي محمد descend au rez-de-chaussée. سيدي محمد راه في الدار ديال لاله عيشه غينزل للغيد شوسي الطابق الارضي afin d'aller aux toilettes باش يمشي للطواليت. une voisine le remonte ولكن واحد الشجره ديال لاله عيشه غتطلع سيدي محمد غتغوت عليه وتقول ليه يطلع رجع للدار ديال لاله عيشه parce qu'il n'a pas fermé la porte des toilettes حيت دخل الطواليت خرج وخلى الباب مفتوح. et l'enfant اللي هو سيدي محمد s'éclate en sanglots و سيدي محمد بقى كيبكي بالغوات لان ديك المراه غوتات عليه. une dispute est sur le point de survenir. une dispute يعني واحد المخاصمه واحد الشجار est sur le point de survenir على وشك انه يبدا ما بين من؟ ما بين لاله زبيده وهذيك الجار ديال لاله عيشه. لاله زبيده غدابز مع هذيك المراه حيت غوتات ليها على سيدي محمد وبكاتو. sous l'intervention ولكن شكون غيتدخل التدخل دو سلامه qui calme les femmes يعني هاد سلامه الماريوز غتدخل وغتهدأ هاد العائلات باش ما يدابزوش. سيدي محمد غيوصف لنا هاد سلامه وغيقول لنا سي اون فام qui avait la voix d'un homme. غيقول لنا ان هاد سلامه كان عندها الصوت ديال راجل. La marieuse continue son récit. من بعد هاد السلامه هاد لا ماريوز هاد الخطاب ما غادي تفارق هادوك العيالات وغتنهي هذاك الشجار. il va continuer son récit غتكمل الحكي ديالها expliquant que les fantaisies غتكلم على مولاي العربي ومراتو الجديده. غتقول هذيك مراتو الجديده فيها عندها بزاف ديال لي فانتيزي بزاف ديال النزوات والطلبات والرغبات et la jalousie والغيره فيها الغيره de la fille du coiffeur يعني غتقول لاله عيشه ان الطلاق ديال مولاي العربي مراتو الجديده قرب. علاش؟ حيت هاد لا في دو كوافور ا بوكو دو فانتيزي فيها لا جالوزي الي غاتي هي مدلله مفششه par sa mère. C'est pour cela que le divorce de مولاي العربي et sa nouvelle épouse est imminent يعني وشيك. Le récit est interrompu. هاد الحكي اللي كتعاود هاد السلامه est interrompu شكون غادي يقاطعو شكون غادي يوقفو par l'arrivée de زهور بوصول ديال زهور. شكون هي هاد زهور؟ اون فوازين واحد الجاره ديال لاله عيشه. يعني خاصنا نفهموا ان لي زيفينمون سو باس دون لا ميزون دو لاله عيشه. لاله عيشه مع لاله زبيده كانوا جالسين وسيدي محمد جات سلامه لا ماريوز ومن بعد دابا جات هاد زهور اون فوازين كي فيان دوموندي دو لامونت جات تطلب النعناع من لاله عيشه ولكن elle reste pour siroter un verre de thé. جات تطلب النعناع ولكن غتجلس معاهم تشرب حتى هي واحد الكاس ديال اتاي. زهور لا فوازين دونك زهور هاد لا فوازين دو لاله عيشه هاد الجاره ديال لاله عيشه كونفيرم غتاكد الكلام ديال سلامه. يعني هاد زهور حتى هي في خبارها شنو واقع ما بين مولاي العربي ومراتو الجديده وغتاكد كونفيرم que le divorce ان الطلاق en question ne tardera pas à avoir lieu. قصدنا الطلاق على واش كانه يوقع à cause بسبب à cause des folies de l'épouse بسبب الحماقات ديال ديك الزوجه ديك لافي دو كوافور اللي قلنا عندها بزاف ديال لي فونتيزي الرغبات فيها لا جالوزي الغيره اليغاتي مفشه. après les 4 femmes هاد 4 العيالات شكون هما؟ لاله زبيده لاله عيشه سلامه لا ماريوز وهاد زهور لا فوازين دو لاله عيشه partent en diatribe غيبقاو يخطيو غيبقاو يسبوا ويبقاو يلعنوا فاش contre la famille du coiffeur غيبقاو يسبوا في هاد العائله لان بسببها لاله عيشه فقدات الراجل ديالها اللي هو مولاي العربي. دونك شنو خاصنا نعرفو في هاد الشابيتر 11 سورتو هو لا فيزيت ديال لاله زبيده بور لاله عيشه. لاله زبيده مشات تزور لاله عيشه. عند لاله عيشه جات سلامه لا ماريوز هي اللي دبرت مولاي العربي على sa nouvelle épouse la fille du coiffeur. هاد سلامه لا ماريوز annonce le mariage imminent de مولاي العربي غتخبر لاله عيشه بالطلاق الوشيك ديال مولاي العربي وهي كتحكي لهم سيدي محمد غينزل
le rez-de-chaussée pour aller aux toilettes, il va oublier de fermer la porte, ou la voisine va le remonter. Donc une dispute était sur le point de se produire quand qui a intervenu Salama la marieuse. Ensuite جات هنايا عندنا زهور la voisine de Laïcha pour demander la menthe باش تطلب النعناع. جلست تشرب مع ماتاي وحتى هي elle va confirmer غتأكد confirme داكشي غتأكد داكشي اللي قالت سلامة la marieuse أن طلق وشيك à cause بسبب les folies de l'épouse الزوجة اللي هي la fille du coiffeur Abdelrahman. Après, Retsala chapitre 11, après les 4 femmes partent en diatribe contre la famille du coiffeur. غيبقاو يسبوا ويخطيو على هاد la famille du coiffeur. هذا هو les événements principaux ديال chapitre 11. بقى لينا chapitre واحد اللي هو chapitre 12 اللي هو la situation finale du roman de la boîte à merveille. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.